إذا كانت شعوب الضاد أمية ستغزوها مطبات جنونية وتنمو فوق أعناق وأبدان فقاقيع وأدران خرافية. علينا أن نداويها ونحميها فكل العار أن تبكى سرابية وكل العار أن تحيا بأخلاق جنون أن نسميها تراثية. أيا أرضا هجرناها زرافات شطبنا الاسم كي نلغي العروبية. أيا أرضا هجرناها زرافات شطبنا الاسم كي نلغي العروبية. سئمناها كشفناها رفضناها لمسناها وجدناها لعابية. تركناها ولم يبق سوى باغ وقطعان من الإهمال منسية عصاه تلهب الأكتاف ضربات وصرخات لكي تحمي الحرامية. أسالت دمعة كي يمحو مذلات ويخفي لعبة بالسر دينية فأصبحنا ألاعيبا بأسماء مسيحية وسنية وشيعية. رمانا في جيوب الغش دولارا ليبتاع الوزارات السياسية وأفتى أن يذيق الشعب آلاما جنوبي المآكي أم شمالية. أنا المنبوذ يا أرضي فهل تحنو على الأرزات أنسام إلهية وهل تبكي على إنساننا عين وقد أضحت نيران الحرب شامية. فكم في النيل دمع من مآكينا وكم في الحلق آهات فرابية. نزفنا هجرنا فنا وآدابا وعادات وصفناها بشركية. تعبنا كي يظل الفكر مسؤولا عن الشعب الذي دنياه مسبية عن الشعب الذي بالسجن مرمي كما الأحكام بالأوحال مرمية. هنا الإعلام يعطينا بلا غدر ليغدو الشعر أبياتا عصامية. هنا الإعلام يعطينا إضاءات ليبقى العقل بالأخلاق مضوية. هنا الإعلام يعطينا مساحات من الحرية البيضاء حرية. يطير الحرف في عليائه نسرا إذا دمته أوراق ربيعية. شموع العيد أقلامي وأحلامي فهل تهدى من الأحلام عيدية وهل يرنو إلى الأوتار كيثار ولحن العيد بالأوطان نارية.